السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو انت اول مرة بتتفرج عليا اعمل لي اشتراك في القناة وحياة حبيبك النبي وتفعل الجرس. النهاردة بقى يا جماعة معايا الشكوى والدليل اللي رايح الاتحاد الفيفا، اللي راح للفيفا، اللي هينصر نادي الزمالك، عشان احنا معانا الشكوى اهي، وهقرا لكم الشكوى يا جماعة، وان شاء الله الشكوى هتعجبكم لكل جمهور نادي الزمالك. الشكوى بتقول ايه؟ الى الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا، الى انفنتينو رئيس الاتحاد، نود علم سيادتكم بان نادي الزمالك اتشتم. نادي الزمالك اتشتم واتغلط فيه من النادي الاهلي بمعاونه اتحاد الكوره. احنا اتقال لنا يا بتوع البليله، يا بتوع البليله، ويا بتوع نادي القرن الحقيقي، ويا بتوع الرز بلبن، واتغلط في ولاد عمنا الاسماعيلي، وتقال لهم يا بتوع شجر المانجا، يا بتوع شجر المانجا. وبيتقال علينا اللي احنا بوابين افريقيا، وبيتقال علينا نادي الزمالك نادي البوابين. فاحنا بنقدم الشتائم دي لسيادتك انفنتينو رئيس الاتحاد الدولي الافريقي لكرة القدم، واحنا عايزين بالشكوى دي اللي احنا نجيب حق نادي الزمالك، عشان احنا اتشتمنا شتايم مش حلوه ضد النادي، واللي احنا مش النادي القرني الحقيقي، مش نادي القرن الحقيقي، وان الزمالك له حق في اعاده مباراه السوبر ما بين الاهلي والزمالك اللي لعب فيها اهلي وبيراميدز، والاهلي خد السوبر واحنا انسحبنا. هتقول لي حضرتك سبب الانسحاب في الشكوى اللي احنا كنا خايفين من الاهلي عشان كهربا كان بيلعب. فنرجو من حضراتكم اللي انتوا تخلوا الاهلي ما يغلطش فينا، وان دي كرة قدم ولازم يكون فيها روح رياضيه، وان اتحاد الكوره يطلع يعتذر لنا ويلعبنا مباراه السوبر مكان بيراميدز ويعيد المباراه، عشان احنا كنا ساعتها مستوانا وحش. فاحنا عملنا قصه الانسحاب عشان احنا كنا خايفين من الاهلي، ودي الحقيقه الكامله، وكل كلامي ده موجود في قلب المستند ده، واحنا قررنا ان احنا نقدمه للاتحاد الافريقي عشان حضرتك يا سياده المستشار انفانتينو تجيب لنا حقنا، لان نادي الزمالك حقه ضايع بسبب مجلس ادارتنا احنا، اللي هو بيعمل 100 راجل في بعض وبعد كده بيجيبوا ورا. فنرجو من سياده المحكمه والساده القضاه في الاتحاد الدولي لكرة القدم اللي هم يجيبوا لنا حقنا، عشان احنا بقينا اصحاب حق، احنا لينا حق، احنا جمهور الزمالك اللي هو احنا دلوقتي حضرتك صحاب مرض، احنا اكتر جمهور في العالم عنده ضغط وسكر واشتباه في قلب. فننتظر من سيادتكم الرد على هذه الشكوى اللي هي ضد نادي الزمالك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.